الحلم هيبقى واقع حلو، شويه صبر، شويه تركيز وروح اكتر ورجوله معتاده وشويه ساعات ونغني ونهتف بلادي بلادي لك حبي وفؤادي. حكايه معروفه مكتوبه ومتشافه، بلد برجالتها في كل المجالات دايما مفرحانه، دايما قد المسؤوليه، وفي الرياضه والكوره ابطال ومواقف عظيمه قدام اي صعب دايما في القمه. مع المصري ما تحسبهاش، ما تقولش يقدر ولا ما يقدرش، علشان هو دايما قادر يعمل اللي مش في خيالك. اكتر من 100 مليون مصري شايفينكم وفي ظهركم، حلمهم حلمكم ومستنيينكم في مطار القاهره يحتفلوا معاكم بالمونديال ان شاء الله.